عليكم حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. اليوم راح اسوي كرواسون حبايب قلبي. هسه نضيف المي هنا، كلاص مي حبايب قلبي، هنا الخميرة معلقة وحدة حبايبي، شكر 3 حبايب قلبي، شكر 3 حبايبي، نص كلاص حليب حبايب قلبي، وارجع لكم. هسه حبايب قلبي راح اضيف الطحين، طبعا نص كيلو طحين، نص كيلو طحين حبايب قلبي. أضيف معلقتين حليب، ربع كوب زيت، وارجع لكم حبايب قلبي. هسه حبايب قلبي العجينة شلون صارت تخبل حبايبي، صارت تخبل العجينة حبايب قلبي. هسه حبايب قلبي كملت العجينة، نص كيلو طحين، كوب ماء، معلقة كبيرة خميرة، نصف كوب حليب حبايب قلبي، وربع كوب زيت، نصف معلقة صغيرة ملح، نصف معلقة baking powder، 3 معالق كبيرة حليب powder، 3 معالق سكر حبايب قلبي. هسه حبايب قلبي هاي هنا تحتها، وارجع لكم حبايبي. قصقصتها حبايب قلبي وارجع لكم. هسه حبايب قلبي وارجع لكم حبايبي. قلبي استوت وصارت تخبر حبايب قلبي، وعجينتها قطنية. ومع السلامة، لا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس.